بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. ما شاء الله. إن الله خبير بما تعملون. ما شاء الله. ولا आप हजरत दाद से क़ादी से इंशाअल्लाह अल्लाह यबारिक फीक. नारे तकबीर अज़मत शेख لا أصحاب الجنة هم الفائزون. إن شاء الله إن شاء الله. لو أنزلنا جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية
خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.